هي عندنا اليوم درج بنفتحه وبتسكر يدوي، درج شيء حلو مرتب بتسكر برا طبيعية، طبيعية بهالطريقة بتنزل في عصاية، يعني لما الأيام ما بدك تفتحه وإما ما بدك بتسكره. بسيطة شغله وما إلى متعب. تمام؟ خليك عم تصور. بعدين لما نفتح الدرج كمان على نفس الطريقة، نفتحه بنشده خلصة، يعني كده ما تفتح الدرج وبتسكره. وقيمته كمان ما هي كبيرة، قيمته ما هي كبيرة بحدود ال $700. تمام؟ نطلع عليه قد ايه؟ هلا نرجع ايوه عشان الطلعة، يعني درج كويس ما بيصير عليه شيء. خليك عم تصور شوي نرجع نسكر. خبرتين ده؟ صورة من تحت هيك. هذا بيجي مقاسه اصلا 70 سم بمتر، يعني 71 متر وسنتي شلون بدها تكون الفتحه تبعيته. وانا بشارك فيكم كل جديد.